لقيت لك خطة زينة على تقتل محمد وجيشه. يا رئيس لا تخططون، اخذوا منا هاي الهدية الحلوة. هاي الهدية الحلوة مني يا الارهابيين، هاي هدية حلوة. جاي يصير صدق يا ارهابيين، لعنة الله عليكم. تذكر يا حلو ما خطفت جيتنا على، انا هعيد لك هذا ال reaction هالمرة. ليش تعال يا كلب هنا يا كلب، تقتلون الرئيس، شوفون مني الوين. تعالوا يا ارهابي، طلع عليكم، انتم قتلتوا الابرياء، خطية ما ولهم ذنب. يعني تعال انت ولك بالك حتخوف العراقيين، احنا ما حد يخوف، احنا الابطال. انتم عبالكم تحكيكي انتم قتلتم الرئيس حتخوفونا وحتخلونا نعوفكم. والله يا حبيبي احنا طول ما احنا جاي نحمي البلد ما حد منكم حيقدر يقتلنا، يقتل الابرياء هذول. يريدون من عندي، نريد من عندك نقتلك. شو نسوي؟ انت قتلت الرئيس، بعد ما اريده، ما فات الاوان. زرع جيب البندقية اول ولا اول فوق. موت موت يا عليك يا محمد، قتلت كبير. الله اكبر كبير، الله اكبر. ولا الكفار يموتون باذن الله، باذن الله حيموتون. بالحلقة القادمة تكون الحرب. اشترك بالقناة على مود تعرف شو راح يصير وشلون من حيموت ومن حيعيش بالحرب. انتظرونا بالحلقة القادمة.